اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم باش نحضروا مع بعضنا كسكسي بالشوابي والا بالصوبيا كيف ما يقولوا في بعض الولايات الاخرى. اول حاجة خدينا طنجره صبينا فيها على عدد اشخاص تقريبا زيت، والا نغطيو القاع نتاعها بزيت. تو باش نقليو القرون الفلفل نتاعنا. بعد ما تقليو هكايا وسيبوا الطعم نتاعهم في الزيت باش نهزوهم. وتويكا باش نحطو بصلة صغيرة مقطعة، وديما نحركو ونصبوا شوية ماء. علاش نصبوا الماء؟ باش خاطر الزيت سخون باش ما تحرقناش البصل. تويكا باش نحطو قديمي الصوبيا والا شويبي منظفين كما تشوفوا مقصوصين. وتو باش نحطو حمص ونحركو كل مرة ونزيدو ديما نزلقو قطيرة ماء. علاش؟ باش ما تقعد صحية التقليه متاعنا وما تتحرقش البصل. تو باش نزيدو الملح، مغيرفه صغيرة ملح، مغيرفه صغيرة فلفل اكحل، مغيرفه صغيرة كركب، مغيرفه كبيرة فلفل احمر، ومغيرفه صغيرة تابل والا تابل وكرويه، كل واحد اش يحط. ديما نزلق شوية ما، علاش؟ باش ما تحرقش الفلفل الاحمر والفاحات. بعد زدت شوية ثوم مرحي وشوية راس حانوته والا احنا نسميوه عود قرنفل مرحي، شوية هروس، مغيرفه طماطم حكه، مغيرفه طماطم حكه، ونحركو كل مرة التقليه متاعنا باش ما تشدش. من بعديكا رمينا السنارية. انا نحب نرمي السنارية في التقلية خاطر تزيد تاخذ من اللفاح نتاع التقلية وتجي ابن. غطينا تويكا. من بعديكا كي حقينا سي طاب شوية التقلية نتاعنا، توا نثبتوها وكي نلقاوها تقريبا presque الماء نتاعها وفا، تويكا باش نمرقوها. غطيت juste الشوابي نتاعي بالماء. به انا مش نعمل 3 كيسان دورالكس كسكسي، donc صب عليهم 4 كيسان ونص ماء دورالكس. به تويكا رميت، يعني كل كاس عليه كاس ونص. تويكا رميت البطاطا والقرع الخضرة متاعي باش نحطها باش تطيب. نحطها ربيع ساعة بالضبط تطيب. وانا ديما نتفقدها ونتفقد التقليه متاعي، نتفقد المرق متاعي. مش نستعمل كسكسي express، donc هكا كاس دورالكس اللي نقيس بيه. مش نستعمل على كل شخص كاس دورالكس، انا مش نستعمل 3 كيسان، هيك علاش قلنا مرقت ب4 كيسان ونص ماء. تويكا مش سايل المرق متاعي طاب، مش نصبه على الكسكسي ونبدا نحرك. كل مرة نصب شوية حتى كشي نشوف باش ما يجينيش مرق ياسر وما يجينيش شايح زاده. به تويكا او كثبت مش نزيدوها شوية مرق ونقعدو نحركو. من بعديكا باش نغطيه ونخليه 4 دقائق حتى كشي يشرب المرق ويتضاعف الحجم نتاعو. تويكا باش نحركو على خاطر باش يتفرك شوية. ومن بعديكا نبدا نزين بالفلفل بالقرع. تويكا باش نزين بالبطاطا. ومن بعديكا باش نزين بالشوابي متاعي والا الصوبيا كما يقولوها، وكمان قصيتها من الفوقاني متاعها وحده، احنا نقولوا لها الجبة وحدها. الجبة هي البارتي الوطنية من كعبة الشوابي. مش نزينها زاده بالسناريه والحمص، أو بس بديت نرمي في السنيريا والفلفل متاعي طلعته لفوق شوية. به هكا السنيريا. تويكا مش نحط الحمص متاعي نزين به البلاطة متاعنا متاع الكسكسي. ان شاء الله تعجبكم، اشتركوا معنا.